الخير. سلام. احنا مصدومين الصراحه. مصدومين. من ماكسيموس اول حاجه معروفه. انت قلت ماكسيموس ما تتكلمش. قبل اسمك يعني. انا صعب. مش قوي مش هيكنس ماكسيموس. هتغني ايه؟ الارض فرح. اتفضل. أرض فرحي جاء المسيح إلهنا إلهنا جه أرضنا بزينا وساب الغنى ساب الغنى ولد المسيح بشرى لنا ولد المسيح إلهنا بشرى لنا ولد المسيح إلهنا يا ناس افرحوا جاء المسيح جاء يسوع من السماء أعمل إيه دلوقتي؟ بنوب صوتك حلو جدا. في شويه حاجات هتتظبط ان شاء الله لما تيجي معايا ان شاء الله. على الله. انا لسه متصور معاك بره. انا اتفاجئت. صوتك جميل بجد، جميل قوي. كلمة حلوة، صوتك فيها حلو قوي. اتمنى تكون معايا زي ما تحب. بس